السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير وهاني ان شاء الله يا رب العالمين. اول ما نبدا به هو الصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. جيتكم اليوم مع هذه الفيديو البنات تاع déstockage في الدي دايرينو، يعني جابوا l'électroménager، شوية تاع اللبسه، les outils تاني تاع الرجال، يعني حوايج pas mal de choses حاطينها، يعني déstockage يعني باسوام رخيصة، ça vaut le coup franchement. الغاشي فيها ما شاء الله، يعني واش نقول لكم، ما خلاو والو. انا جيت juste le troisième jour واقيلا باش جيت، درت دوره خفيفة هنايا، قعدت نشوف واش راهم دايرين واش راهم حاطين. مع اول حاجة شفتو هذاك الفريغو حاطينهم هنا، دايرين ثاني المخايد ب 15 و 6 اورو الوحدة. كاين هذا الغطاء تاع الكراسة هذوك تاع la plage، يعني الطوال هذوك، شوف ثاني ملاح خشان كما راكم تشوفوا هنا ثاني دايرهم 6 اورو. حاطين المخايد صغار، حاطين les housses de couette ثاني تاع بلاصة تاع جوج بلايص، دايرهم 10 اورو. هنايا كانوا 14 اورو، دايرهم 10 euros. Voilà، شتو parures de lit، وهذا ال rayon كامل كيما شفتوا فيهم les parures de lit، les draps، يعني pas mal de choses هنا حاطينهم en promo. شوفوا les housses de couette تاني شابين، دايرهم الله اعلم 14 euros les housses de couette. كاين 6 اورو، كاين 7 اورو، كاين يعني كاين plusieurs prix. هذا c'est une nappe دايرينها 10 اورو تبريي. كيما شفتوا pas mal de déstockage مخايد كيما شفتوا هنايا ثاني تاع طوال ولا المربعين هذوك. Voilà، هنا السومه تاعهم ما تبانش مليح، 6 اورو هنا دايرين المخدة، بصح حاجة مليحة، يعني ماهيش مش من هذوك اللي ثم يهبطوا، يعني حاجة qualité. Voilà، هنا كملت الجولة تاعي هنايا. هنايا كما شفتوا هنا c'est des couvre-lits دايرينهم 20 اورو، كاين في البيج وفي ال bleu تاع deux places. وحاطين ثاني هذوم les cadres، عندك الله اعلم ثلاثة، ربعة، quatre cadres ب 3 اورو، يعني ça vaut le coup. كاين plusieurs modèles، يعني انواع يعني كل اخر كيفاش الشكل نتاعو. هذا فيه البحر، هذا فيه la verdure كما شفتوا هنايا، وكاين انواع واحدة اخرى، يعني plusieurs modèles اللي يحب يشوف. حاطين هذو ثاني حاشاكم les poubelles اللي ندار فيهم juste le sac pour le recyclage et pour la poubelle normale، يعني voilà يتحلوا نديرو sac منا و sac منا، comme ça on a les deux poubelles en même temps تاع ال recyclage وتاع يدير 15 اورو. ودايرين هذوم ثاني les aspirateurs وال laveur de sol automatique اللي يمشي وحده. هذا اللي يغسل الارض، يعني ينشف الارض، دايرهم 100 اورو. هذا اللي يغسل الارض، وهذه l'aspirateur اللي تدير الارض، يعني toute seule تاسبيري وحده، تبروغراميها برك وتمسح لك وحدها، يعني ça vaut le coup 100 euros parce que هما غاليين. كاين هذو ثاني les aspirateurs، الله اعلم sans fil، oui c'est sans fil rechargeable. كاين هذه ثاني appareil de repassage، شفتوا كيفاش تحطوا فيها la chemise ولا تجي واقفة وتروباسو كيما راها واقفة هكذاك. شفتوا شحال pratique، دير 35 اورو. حاطين ثاني هذه la table تاع table de jardin، حاطينها ثاني شابه، عجبتني en noir. Le prix والله ما بان لي مليح parce que ال prix تاعهم شوية ما يبانوش مليح. Voilà، حاطين هذوم les mini fours. كما شفتوا ثاني صغار، جايين صغار، اللي ما عندوش بلاصة ولا يعود ساكن وحده ولا. Voilà، حاطين les cocottes-minute ثاني كما شفتوا هذوما. وحاطين هذوم les fours halogènes، les blenders، يعني pas mal de choses حاطينهم. Cafetière à café كما شفتوا، يعني ça vaut le coup. كاين هذا ثاني ال friteuse هذه بلا ما دير لها الزيت، يعني دير لها غير مغرف تاع الزيت، دير 20 اورو. هذه عجبتني، كنت نحوس عليها franchement، ça tombe bien، ماهيش غالية. كاين هذوم les machines à pain ثاني دايرينهم. Voilà كيما راكم تشوفوا، ما عدا les prix ما يبانوليش مليح الله غالب. حاطين les services ثاني تاع الماكلة كما شفتوا، كاين الله اعلم deux modèles. هنا حاولت نحلو بصح لقيتو يعني مش حلينهم يعني من داخل. حاطين هذوم les verres ثاني كيسان كبار، يعني جايين كبار شوية، دايرينهم 1 euro. Les carafes d'eau ثاني شوف شحال شابين، الله اعلم 2 اورو ولا 3 euros. Les carafes ثاني ça vaut le coup. Les verres شتو كيفاش ثاني، الله اعلم 10 euros les verres. حاطين les cafetières à café ثاني دايرهم الله اعلم 10 اورو ولا 5 اورو، والله اعلم، ما يبانوليش مليح les prix. هذا الميزان ثاني électrique، شو شحال شباب. هذه l'appareil électrique à gâteau ثاني، presse à biscuits، تطبع وحدها les gâteaux électriques. وهنا حاطين حوايج يعني الخفيفة، هذه ب 5 اورو، فيها deux bols. وهذا تكروشو فيه يعني les vêtements، porte-manteau يتعلق نقولوا فيه، هو شباح au même temps. حاطين هذو من المغارف، دايرهم 5 اورو ثاني، فيهم 12، يعني كاين في ال doré وكاين في كاين l'argenté. يعني franchement حويجات qui valent le coup. حاطين les robots هذوما ثاني، كيما Monsieur Connect و Monsieur Cuisine ثاني كيف كيف، يعني شبه لهم. هنا دايرينو 200 اورو، يعني كيف كيف يدير نفس الاستعمالات، يعني كما راكم تشوفوا يرحي يطيب. وحاطين ثاني حوايج ثاني لبسه كما تشوفوا، هذوما بيجامات دايرينهم 10 اورو البيجاما، من هذوك الخشان تاع الشتا، يعني الدافيين، ملاح، يعني سومه مليحة، ça vaut le coup. شفتوا كيفاش مقطنين دافيين تاع الشتا تاع هذا البرد، بها بالسروال. دايرينهم 7 اورو، عم بالي 10 euros mais 7 اورو. حاطين هذوم les vestes pour homme ثاني، vestes خفاف يعني، ودايرينهم 10 اورو. وهذوم les pulls ثاني، des t-shirts دايرينهم 3 اورو، 3 اورو 50، وما جايين خفاف شوية. هذوم بيجامات ثاني تاع الرجال، دايرينهم 4 euros les pyjamas، franchement ça vaut le coup. كاين سراول ثاني تاع الجين وتاع الرجال. Voilà كيما راكم تشوفوا دايرينهم 6 اورو. حاطين هذا الشباح ثاني en verre ثاني عجبني، يشهي ما شاء الله. شوفوا شحال شباب، تحبوا تحطوا فيه une plante ولا يعني شباح تعلقوه ولا quelque part ثاني مليح، ثاني يدير 4 اورو. حاطين هذه ما على باليش شني، un plat، c'est marqué un plat en verre. من تحت الزاج ومن فوق حطب. حاطين هذم les bureaux ثاني كما راكم تشوفوا، جايين من فوق حطب والكادر تاعهم en métal، يديروا 25 اورو، ثاني شابين. وحاطين ثاني pas mal de choses، كيما هذه la table basse، شفتوا شحال شابه، من فوق en bois، cadre en blanc، تتحل يعني من الوسط كما راكم تشوفوا هنايا، شابه ما شاء الله، دير الله اعلم 40 اورو. كاين هذا الموديل ثاني في table télé، ثاني عجبتني الموديل تاعها، دير 50 euros، ça vaut le coup franchement، il y a des bons prix. وحاطين ثاني les outils تاع رجالكم على بالكم، y a pas mal de choses، tapis تاع les voitures، حاطين حوايج تاع اللي يسحقوها الرجال كاع. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا pas mal de choses. دايرين هادوم les chaises ثاني، y en a deux à 39 euros، deux chaises 39 اورو، ملاح. هادو les petites tables، les tables à points، شابه ما شاء الله، الله اعلم دير 20 اورو. هذه ثاني la petite table كيف كيف ثاني 20 اورو، الموديلات تاعهم شابين ما شاء الله. هذه ثاني عجبتني، دات لي عقلي، super belle، ثاني كيف كيف 20 اورو، حاطينهم كاع 20 اورو. حاطين هادوم ثاني سليلات كما راكم تشوفوا هنايا ب les roues تاعهم، وديري فيهم دوزان يعني في salle de bain ولا دير 25 اورو. حاطين ثاني هادوم les porte-serviettes، ثاني ملاح en bois، ومن تحت تحطي فيها يعني صابون، تحطي فيها دير 25 اورو. حاطين يعني pas mal de choses، هذم تاع الكبار يعني اللي ينداروا في ال baignoire، هذا sous-évier ثاني يدار من تحت فيه القجوره. Les miroirs ثاني، c'est des pharmacies تاع la salle de bain. حاطين هذه ثاني la panière à linge ب les roues تاعها، الله اعلم دير 6 اورو. وحاطين ثاني هذا les abattants de toilette ثاني دايرينهم 7 euros، ça vaut le coup franchement، sont pas chers. حاطين هذوم les tables ثاني noires ثاني يديروا 20 اورو. وحاطين ثاني هذوم les bancs، كما كتشوفوا يجوا مع الدخلة تاع الدار يعني بال coffre نتاعهم، دايرهم 25 اورو.